كنقول لكم اللي كاين، صافي سالينا، ما تدويوش معايا، ما تدويوش معايا، صافي انتوما كتشوفوا كلشي على عينيكم. cadeau ديال 2000 درهم، غنعطيكم compte مشارجي عامر فيه 2000 درهم، ولكن واحد اللي غياخذ. شروط المسابقة اللي غتكون سهلة، بحال مثلا عندك 5 الارقام، ها واحد داز من هنا غتحسبوا وبقاو لك 4 الارقام. المهم 4 الارقام غيكونوا في الفيديو كامل، جمعهم وصيفطهم ليا في انستغرام. الا كتبتيهم في commentaire في يوتيوب فراك ما غتربحش، باش تكونوا واضحين. صيفطوا ليا في انستغرام وانا غنختار واحد فيكم وغندير فيديو جاي ان شاء الله غنلوحو وغنوريكم شكون ربح. المهم الاخوان، انا شارجيت 300 وكانت عندي الدرهم، شارجيت 300 درهم. حاله ساهله، انا نوريكم كيفاش تشارجيو، واللي بغى ال lien غيلقاه في commentaire لتحت، وتقدر تاخذ منه بونيس. الا شارجيتي 100 درهم كتاخذ بونيس ديال 200 درهم. الناس اللي يلاه بادين يشارجيو 20 درهم 30 درهم، باش غتلعبها؟ تلعبها ب 3 دراهم عادي. بحال انا 300 درهم غنلعبها ب 3 دراهم اخويا، فهمتي؟ خدموا استراتيجية. دابا تفرقعات، تسناو تا تفرقع. شوفوا شنو دير. تفرقعات في المرة الاولى، تفرقع ما تفرقعاتش. une fois كتفوت جوج كتحسب راه طلعات، فهمتي؟ تحت من جوج ما كتحسبش طالع. دابا غنتسناوها ونشوفوا شنو غدير. باه 100% غتفرقع في هادي، قلت 100%. عندك دابا جوج طلعات، تفرقيعه وجوج طلعات. نتسناو ما ندخلوش، ما نزربوش، اللي كيزرب كيخسر، فهمتي؟ بشوية. انا 300 درهم لعبه ب 3 دراهم، ولا نزيدوها سيدي نديرو 6 دراهم. يلا نشوفو هادي شنو غدير. هي طالعه، يا نعم السي، نهار ديال الطلوع هذا ولا شنو؟ نزيدو نشوفو هادي تا هي. 1.80. دابا مزيان، على الله تفرقع في هادي باش ندخلو، على الله تفرقع. لا تفرقعات غندخلو، ما تفرقعاتش ما ندخلوش، نتسناو. ما تفرقعاتش ما ندخلوش، فهمتوا؟ دابا عندنا الا تفرقعات جوج تفرقيعات كندخلو في الثالثة، فهمتوا؟ الا بانت لكم كتفرقع وكتعاود تطلع وتفرقع تعاود تطلع، دخلوا، فهمتي؟ نشوفوا هادي شنو غدير. على الله تفرقع باش ندخلوا، فهمتوا؟ الا طلعت 20 دخلوا في اللي موراها في 0.1.50. هانتوما تشوفوا ال plan كي داير. دابا هادي خصها تفرقع باش ندخلو حنا، الا ما تفرقعاتش ما غندخلوش. مزيان، دابا غندخلو نديرو 6 دراهم، حيت اكثرية في جوج كطلع، الا ما طلعتش غنلعبو اللي موراها، فهمتوا؟ ها هي طلعت. ديما شي فاش كتضرب كتفرقع جوج تفرقعات، عرف اللي موراها راه كطلع، فهمتي؟ دابا انا خرجت، انا ضربت 12 درهم. المهم حتى نتوما بداو بحال ما هوك، راه شوف، راه اللي بغاها كاملة كيخليها كاملة، بدا بشوية. ها هي دابا طلعت ل 18 19 20. دابا غنلعبو 1.5 ما نفوتوهاش. هي 30، هي شوف فين طلعت. دابا غنلعبو ب 10 دراهم، 1.5 ما نفوتوهاش. 1.5. غتفهموا دابا، غتفهموا الاستراتيجية كي غادا، فهمتي؟ بحال ما هكا بقى غادي بشوية غتربح ان شاء الله، بقى غادي بشوية. ها تفرقعات دابا غنزكاو ما نديرو والو. شحال خسرنا دابا خسرنا. غنزكاو ما نديرو حتى حاجة. ها دابا غندخلو fois نديرو 10 دراهم، حيت فاش كتكون جوج كتكون تفرقيعه، جوج تفرقيعه، فهمتوا؟ ها شوف راه عند شوف جوج تفرقيعه، جوج، فهمتي؟ جوج تفرقيعات كتكون الاخرى طالعه، جوج تفرقيعات كتكون الاخرى طالعه، ديما هذا هو ال plan. دابا غنلعبو 3 دراهم حيت هادي تقدر تطلع، هادي راه تقدر تطلع ل 20. دابا نتسناو تفرقيعه اخرى. ايه نعم السي. دابا نخليوها تتفرقع وندخلو. دابا وقع لها دايرة تفرقع طلع تفرقع طلع، حيت شو دابا تفرقعات وطلعات، دابا خصها تفرقع. ها دابا غتكون طالعه. تفرقع طلع تفرقع طلع. دابا حيدنا من هذيك ديال جوج تفرقعات طلع، دابا ولا تفرقع طلع تفرقع طلع. كنقول لكم اللي كاين صافي سالينا، ما تدووش معايا ما تدووش معايا، صافي نتوما كتشوفوا كلشي على عينيكم. صافي والله حتى طاحت لها على القالب بالله. الشيء الا بقيتيها بحال ماوك، الا بقيتي بحال ماوك واحد 5 السوايع ولا 4، نديرو 4 بانك خدام عندك تدخل واحد 500 درهم وتبقى تلعب ب 10 دراهم 20 درهم، والله تتجيب نهارك، والله تتجيب نهارك. شي الا بقيتو بحال ماوكا غادي مطولين راه غتربحوا. انا دابا خصني نسالي الفيديو، ما يمكنش يبقى فيديو مطول حيت انا غنربح 100% غنربح. اما ديك حتى هي ما جيت دير نحط الفلوس كاملين ونلعب بهم، هتخربيقه هذيك تخربيقه ديال بصح. المهم الاخوان غتجيو هنا ال profil غتوركو ساهل ساهل، غدير هنايا غتلقى هنا عندك انت قم بالايداع، غتورك على الايداع، فهمتي؟ صافي غتشوف انت شنو عندك، CIH ولا Binance، راه كاينه Binance حتى هي كاين، حيت انا مترجم هذاك الشيء علاش كيتغطاو افريقيا تجاري بريد بانك، كلشي كاين، كلشي. دخل هنا وقلب على داك الشيء اللي عندك ودخل، وما كانش عندك والو شارجي هاد Binance، راه هادي مزيانه هادي. ها انت مثلا هنا شحال اللي غندير هادي هي اللي غتشارجي لك 10 دراهم ولا 11 درهم. مثلا انا غندير 11 درهم ياك، غنكتب هنا سميتي وكنيتي وهنا ال Gmail وغنوريك تاكيد. نتسناو غنوركو هنا باش يديونا نيشان ل Binance. ها هي هنا طالبين لك بان راه غياخدو USDT 1.6، كتورك vérifier ال compte ديالك. صافي هاي ساهل، ها اللي كيبغي يعقد راسو. ها انت الا دخلتي هنا غتلقى بي صافي دازت، غتجي ال compte ديالك غتلقاها تزادت، هاي 328، فهمتوا؟ ساهله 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 ساهله. اللي ما بغاش واللي ما عندوش لا compte في البنكه لا Binance لا حتى حاجة، راه كاين اللي كيشارجيو ب Orange ولا انوي كاينه، ولكن كتكون ب 200 درهم من الفوق، فهمتوا؟ اللي بغا يكونتاكتي هاد النمرة هادي وهادشي اللي كاين. كنتمنى الفيديو يعجبكم. وبالنسبة لل cadeau راه قلت لكم شنو كاين، اللي جمع الارقام اللي دازو يصيفط ليا message في انستغرام. تهلاو.